اليوم رح نتعلم كيف نعمل شوكليت كيك. شوكليت كيك وصفة كتير هينة ورح تطلع كتير طرية، وفوق هيدا كله رح نتعلم كيف نعمل شوكليت سيرب، الوصفة المثالية لحتى تشوفوا حالكم قدام أصحابكم. خلينا نبلش. بنبلش كوبين ونص من الطحين، بنحطه فوق مصفاية، بنعلي. من بعدها بنحط كوب وثلاث ارباع من الكاكاو، ملعقة ونص من البيكنج باودر، نص ملعقة من البيكنج صودا. نخلط. وهلا المزيج الناشف نخلط مع بعضه، بنحطه على جنب. بنزيد 5 بيضات على الميكسر، بنسكر، بندور. ومنطفي. اول ما نشوف البيض اخذ هوا بهالطريقه ونفش شوي، بدنا نزيد عليه كوب من الزيت النباتي. الزيت النباتي بيضله سائل على درجه حراره الاوضه، وهيدا الشيء رح يخليه يعطي الطراوه لهالجاتو اللي عم نعمله. بنزيد زيت النباتي، بندور، وبعد دقيقتين بدنا نبلش نزيد السكر. السكر بنزيده ملعقه كبيره ورا ملعقه كبيره كرمال نعطيه وقت لحتى يمتزج مع خليط البيض مع الزيت. بندور ملعقه ورا ملعقه. وهيك بنكون خلصنا السكر. بنطفي. وهلا لمكون يمكن شوي غريب عليكم بالحلويات اللي هو اللبنه. ليش بنحط اللبنه؟ اللبنه رح يرفع مستوى المي بقلب المزيج، بنفس الوقت يحافظ على التكستشر تبع المزيج. كمان عنده نسبه دهون عاليه، وهذا اللي بيخلي الملمس بقلب التم يضله رطب ويضله طري. بنزيد كوب من اللبنه، بنقص حامضه، بنحط ملعقه صغيره من الحامض بقلب المزيج، والحامض رح يرفع من مستوى الاسيد بقلب الخلطه، وهيدا يلي رح يكسر من شبكه الجلوتين بعدين وقت نحط الطحين، وهيدا رح يخليها كتير طريه. بنفس الوقت رح يقدر يفعل البيكنج صودا لحتى يشتغل اكثر ويرفع معنا الجاتو وقت يفوت على الحراره عاليه. بنسكر، نرجع بنزيد 400 ملليلتر من الحليب، بنخفف، ونبلش نزيد الخلطة الناشفة كمان ملعقة ورا ملعقة بقلب المزيج. من بعد ما حطينا آخر كمية من النواشف، بنزيد السرعة شوي، وهلا بعد شي دقيقتين 3 بنطفي. صار المزيج جاهز. بنشيل الويسك اتاشمنت، وما بتصدقوا ملا لون عنا اياه هلا. من بعد ما نكون حضرنا القالب، شوي من الزيت النباتي، بندهن الكعب والطراف. ناخذ المزيج وشوي شوي بنزيده بقلب القالب. بشوفوا ملا لون بهيدا الشكل. بنخلي تقريبا 2 ل 3 سم منه للقالب مش معبى. بنرجع ضربتين لحتى نشيل حبيبات الهواء من قلب المزيج. وعلى فرن محمى 170 درجة بين 20 وال 40 دقيقة حسب سماكة القالب. مي سخنة بنحط على النار لتغلي، و100 جرام من الشوكولا الداكن أو 70% بنقصه شقف صغيرة بهالشكل. نرجع بنحطهم بوعاء فوق المي المغلية على البخار لحتى يذوب الشوكولا. طنجرة صغيرة بندور تحتها،
بنحط 70 مليلتر من الحليب على نار هادية. نخلط الشوكولا وقت تشوفوا بلش عم يدوب، انتبهوا ما تخلوه يحترق. نرجع بنزيد 15 جرام من الزبدة، نخلط. عم نزيد ملعقة ونص كبار من العسل. الحليب قبل ما يوصل لدرجة الغليان بنزيد شوي شوي فوق الشوكولا، نحرك بهالشكل. وهلا الشوكولا بنخليه على البان ماري وبنضل نخلطه كرمال ما يلطع لحتى يوصل لمرحلة يشد مثل ما نحن بدنا اياه. بنطفي، بنشيل على جنب. وعندي لأنه القالب غميق أخذت 40 دقيقة، بس شوفوا شو طلع معنا. بنفك عن القالب، نفتح، بس شوفوا مش معقول طلعوا هيك جاتو بهالسرعة بهالنظافة. وهلأ بنقص بنشوف شو طلع عنا جوا. واو، بس شوفوا بلد شوكليت كيك.